حلقتنا النهاردة عن أهم جهاز موجود في المستشفى، وهو الميكانيكال فنتليتور، جهاز التنفس الصناعي. وده من أهم المواضيع اللي تخص التمريض اللي لسه بيدرس، التمريض اللي اتخرج، التمريض اللي شغال في العناية المركزة. فركز معايا كده، لأن المواضيع دي من المواضيع المهمة قوي، وعشان كده هقسمها لكم على كذا جزء. جاهز كده الدرينك بتاعك، ويلا نبدأ حلقتنا. ايه هو الميكانيكال فنتليتور ده جهاز بنستخدمه للناس اللي مش قادرين ياخدوا نفسهم بشكل طبيعي، او مش قادرين يكملوا نفسهم لوحدهم لأي سبب. ممكن يبقى بسبب تليف الرئتين، او مريض تحت تخدير عام، او مريض زي COPD. تمام. الاماكن اللي بتبقى موجود فيها الجهاز ده زي ICU، زي CCU، زي OR. عشان كده قررت اعمل سلسلة اشرح فيها كل حاجة عن جهاز التنفس الصناعي. قبل ما نتكلم عن جهاز الفنت، لازم تفهم شوية مصطلحات مهمة عشان تقدر تفهم جهاز الفنت. اول حاجة معانا وهي respiratory rate، واختصارها RR، ومعناها عدد مرات التنفس في الدقيقة الواحدة، يعني كام مرة العيان يتنفس في الدقيقة الواحدة. والنورمال رينج بتاعها من 16 ل20 بريز بير مينت. تمام. لو كان زيادة عن 20 بريز بير مينت، ده يبقى تاكيبنيا، اللي هي زيادة في معدل التنفس. انما لو كان اقل من 16 بريز بير مينت، فده بريديبنيا، يعني انخفاض في معدل التنفس. تاني حاجة وهي التايدال فوليوم LVT، يعني كمية الهواء اللي بتدخل الرئة او بتخرج منها في النفس الواحد. يعني برضو كل مرة العيان يتنفس خد هواء قد ايه. النورمال رينج بتاعها بيبقى من 5 ل8 مليلتر بير كيلوجرام. بس في ملحوظة، ال VTI بيساوي ال Inspired Tidal Volume، يعني كمية الهواء اللي بتدخل الرئة في النفس الواحد. أما ال VTE ده ال Expired Tidal Volume، يعني كمية الهواء اللي بتخرج من الرئة في النفس الواحد. تالت حاجة وهي ال Minute Ventilation، وهي ال MV أو ال V dot، وهي كمية الهواء اللي دخلت وخرجت من الرئة في الدقيقة الواحدة. ال MV ده بيساوي ايه؟ ال VT في ال RR، يعني كمية او كم مرة العيان اتنفس في الدقيقة الواحدة. وال VT ده كل مرة العيان اتنفس خد هواء قد ايه. رابع حاجة وهي الفراكشن of ال inspired oxygen، اللي هو ال FiO2، وده نسبة الأكسجين اللي بتدخل الرئة مع كل نفس، ودي بتبقى على حسب حالة العيان. واحنا بنحددها ازاي؟ من خلال ال ABG. والنورمال رينج بتاعها بيبقى 21%، اللي هو هواء الغرفة، ليه 100%. طيب في ملحوظة كده صغيرة، وهي ال FiO2 وال O2. لو نسبة الأكسجين قليلة بنزود نسبة ال FiO2، أما لو نسبة الأكسجين عالية فبنقلل نسبة ال FiO2. خامس حاجة معانا وهي البوزيتيف اند انكسبيراتوري بريشر، اللي هو اختصارها البيب. ده بعد ما بيخرج النفس في كمية هواء بتفضل جوه الحويصلات الهوائية، فبتعمل بوزيتيف بريشر، حفظ ايجابي، عشان الجزر بتاعت الحويصلات الهوائية ما تلزقش ببعضها بعد خروج النفس. والنورمال رينج بتاعها بيبقى من 5 ل 10 سنتيمتر HTO. سادس حاجة وهي الانسبيريشن تو اكسبيريشن راشيو، اللي هو اختصارها الايه؟ الاي بالنسبة للاي، ودي بتبقى النسبة ما بين وقت الشهيق ووقت الزفير. وبتبقى تنقسم الانسبيريشن، وده العيان بياخد نفس على مدار قد ايه، واكسبيريشن يعني العيان بيخرج نفس على مدار قد ايه. والنورمال رينج بتاعها بيبقى ال1 إلى 2 او 1 إلى 1.5. سابع حاجة وهي الفلوريد، ودي سرعة الهواء اللي داخل الرئة، والنورمال رينج بتاعها بيبقى من 40 ل 100 لتر بير مينت. بعد كده البيك انسبيراتوري بريشرز، اللي هو البي اي بي، وده الضغط اللازم عشان تدخل كمية الهواء للرئة. وبعد كده الانسبيراتوري تايم، واختصارها التي اي، وده زمن الشهيق، وبيبقى النورمال رينج بتاعها بيبقى 0.35 ل 0.6. وتقريبا كده نمينا كل المصطلحات المهمة لجهاز الفنت عشان تفهمه.
ايه بقى الحالات اللي هنستخدم معاهم الميكانيكال فنتليتور؟ اول حاجة الريسبيراتوري فالير، اللي هو حالات الفشل التنفسي. في شوية علامات بتقولك ان العيان ده لازم يتحط على فنت. اول حاجة ال SaO2، نسبة تشبع الهيموجلوبين بالاكسجين، ودي بتبقى اقل من 60%، وطبعا النورمال رينج بتاعها من 95 ل100. تاني حاجة ال PaO2، وده الأكسجين الموجود في الدم الشرياني، ودي لما تبقى أقل من 50 mmHg، والنورمال رينج بتاعها من 80 ل100. وفي شوية علامات للأكسجين. أول حاجة لو كان مايلد هايبوكسيميا، ودي أقل من 80%. لو كان مودريت هايبوكسيميا، ودي أقل من 70%. ولو كان سيفير هايبوكسيميا، وده أقل من 60%. ومن أهم أعراض الهايبوكسيميا السيانوزيس اللي هي الزرقاء. بعد كده البي اي سي او 2، وده لما بيبقى زيادة عن 50 mmHg، والنورمال رينج بتاعه من 35 ل45. البي اتش اللي هو لو كان أقل من 7.25، والنورمال رينج من 7.35 ل7.45. تاكيبنيا ده لو كان زيادة عن 30 بريس بير مينيت، اللي هو زيادة في معدل التنفس. والبريديبنيا، وده انخفاض في معدل التنفس. وكده خلصنا حالة الريسبيراتوري فيلير اللي هي حالة الفشل التنفسي. بعد كده نخش بقى على الحاجات التانية، الأمراض، وهي ال COPD Chronic Obstructive Pulmonary Disease، وده اتكلمت عنه بالتفاصيل في الصفحة عندي. بعد كده ال ARDS اللي هو ال Acute Respiratory Distress Syndrome، والاتنين دول بيعملوا ضيق في الايروي. بعد كده البلمونري إديما، تراكم السوائل في الرئة. بعد كده الكوما، غيبوبة، لازم احط على الميكانيكال فنتليتور. بعد كده الجلاس كوكوما سكيل، وده بيبقى مستوى الوعي لو كان أقل من 8، لأن النسبة ده للعيان مش هيقدر يكح، فهعمل له اسبيريشن. بعد كده النيورولوجيكال ديس اوردرز اللي هو الاضطرابات العصبية. بعد كده الاندر جنرال انستيزيا اللي هو بيبقى تحت التخدير العام زي عمليات الاوبن هارت. بعد كده الاسبيراتوري ارست، حالات توقف التنفس. بعد كده حالات الكارديو بالمونري ستيشن اللي هو حالات الانعاش القلبي الرئوي. الفنتليتور بيشتغل حسب درجة الوعي وحسب قد ايه المريض قادر يتنفس، وبنسميه الفنتليتر مودز، وده فيها مودات كتير بتبقى تحت مسمى البوست بريشر. الفنتليتور بيتقسم لاتنين: فوليوم سايكلد، بريشر سايكلد. الفوليوم سايكلد ده ودي التهوية بالحجم، وده فيه نوعين: الاي سي في والاس اي ام في. والبريشر سايكلد اللي هو التهوية بالضغط، وده فيه 6 انواع: البي سي في والبي اس في والسباب والبايباب والهاي فريكوانسي والاي بي ار في. وبكده انا علمتك اساسيات جهاز الميكانيكال فلتريتور وعرفتك كل حاجة فيه. الجزء اللي جاي هنشرح فيها المودات بالتفاصيل. تابع معانا وانت هتفهم كل حاجة عن الميكانيكال فنتليتور. قدم لكم الشرح مستر احمد بغدادي، اخصائي العناية المركزة. ما تنساش تعمل لايك وكومنت وتتابعني عشان تشوف باقي الاجزاء، ويلا سلام.